عزيزي المواطن، عزيزي المواطن، هون فاجأوك بموضوع حزام الأمان ما هيك؟ انت بتعرف شي وين حزام الأمان بسيارتك؟ كتير منيح، أنا رح دلك وين. اطلع وراك، وراك مش فوقك، وراك الجسر يلي بين البابين. أيوة، مش من برا، من جوا يا حبيبي. أيوة هيدا هو، شده لشوف. معلق. ليه؟ لأنه إلك شي 20 سنة ما استعملته إذا مش أكتر، فمشان تقدر تفكه بدك تتناول شي مطر أو زميل وتطرطق فيه الله يفرجها. بعده معلق. طرطق بعد. أول ضربة شوي، أول ضربة. جرب لشوف. ما عم يفتح. شو بدنا نعمل؟ معك زيت؟ عال زيته شبعه منيح. جرب لشوف. يلا. طيب ما تيأس روق. عيط لك لشي شابين من هالقبضيات على الطريق. ايه شي شابين 3 من هالقبضيات خليهم يساعدوك. يلا كلنا سوا. 1 2 3. بعد مرة. ايوه. مبروك فتح حزام الأمان. مبروك. عمهلك شو بلا مخ؟ ما شايفه كله غبرة مجوي، كله عنكبوت. لك 20 سنة مش مستعمله. تجوي تيابك. عندك شي شقفة نايلون؟ تكون كبيرة شوي. برافو. فلشها على كل جسمك، على كل تيابك. وهلأ صار فيك تحط حزام الأمان انت ومرتاح ومؤكد انه ما حتجوي تيابك. ألف مبروك. والله ما عاد ولي بك.